السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ومرحبا بكم في قناة شهوات ام عمران انوار. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم كيف ما شفتوا الحلوى كريم كلاصي اللي كتجي رائعه وسهله في التحضير. يمكن لاي واحد انه يديرها وبمكونات بساط وبطريقه بسيطه. اليوم في هذا الفيديو غادي نطول عليكم شويه، ولكن راه غادي تستافدوا بزاف ديال الحوايج اللي ممكن انكم الحلوه اللي ممكن انكم تفرحوا بها وليداتكم بمناسبه او لا من غير مناسبه. كتجي رائعه. وغادي نوجد معكم حتى هاد البخاليني اللي باللوز اللي غادي نديرو كطبقه مقرمشه مع الحلوه. بسم الله على بركه الله، غادي نبداو في الطريقه ديال الحلوه. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم البخاليني اللي كنحتاجوه بزاف ديال الوصفات، وممكن اننا نصايبوه كي هو ساهل وكيجي زوين احسن من ديال المحلات. بسم الله غادي نبداو. انا عندي هنايا كاس ديال اللوز، كاس ديال العنبه، عندي هنايا كاس مع مرش ديال سنيده، وعندي ربع الكاس ديال الماء. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو في الطريقه ديال التحضير. اول حاجه انا غادي نديرها، غادي ناخذ هاد الكاس ديال اللوز وغادي ندخلو في الفران يتحمر. يتحمر لنا ومن بعد ان شاء الله غادي نرجع معكم. اما بالنسبه للسنيده فانا غادي ندير السنيده في كاسرونه اولا اللي اولا المقله. غادي ندير كاس لاروب ديال سنيده، وغادي ندير 4 ديال الكاس ديال الماء، وغادي نحطهم فوق العافيه على بوطه مهيله.
بسم الله. غادي نبدا معكم في المقادير ديال الجينواز اللي غادي نديرها ان شاء الله في الحلوه. انا بالنسبه لي غادي ندير الجينواز غير صغيره حيت عندي المول غير صغير، ما بغيتهاش تجيني غليظه. غادي نحتاج ليها جوج ديال البيضات ويكونوا بدرجه حراره المطبخ. عندي هنايا 60 غرام ديال الدقيق. انا هنايا عندي الكاس صغير، داكشي علاش عطاني هاد العبار، ما يعني صغر من الكاس ديال العنبه. عندي هنايا 60 غرام ديال سنيده. بالنسبه لهاد العبار فانا خديت غير معلقه كبيره ديال سنيده حيت ما بغيتش الجينواز تجيني حلوه. وانتم ممكن انكم ديروا 60 غرام. هنا عندي راس المعلقه ديال الخميره، راس معلقه صغيره. عندي هنايا في هذا البول قبيصه ديال الملح، وغادي ندير معاها جوج ديال البيضات نكونوا خرجناهم من الثلاجه من قبل. غادي نديرو كما قلت لكم 60 غرام ديال سنيده، وغادي نطلع هاد البيض والسنيده مزيان حتى كيتضاعف الحجم ديالهم، ومن بعد ان شاء الله غادي نرجع معكم. بغيتو هنا تعرفوا بان البيض والسنيده صافي راه طلعوا لينا مزيان، فغادي تشكلوا هكا خط على شكل هكا 8. الا بقى باين لكم فهنا بارك عليه من الخلط. انا غادي نحبس الخلاط الكهربائي. هنا انا غربلت الدقيق 3 ديال المرات، والدقيق كل ما غربلته كل ما مزيان، كل ما كيعطينا نتيجه زوينه. انا هنايا غادي نضيف النصف ديال الكميه. كما قلت لكم انا احتاجيت 60 غرام. الا درتو 4 ديال البيضات فغادي ديروا 120 غرام. هنا غادي نضيف راس معلقه كما قلت لكم ديال الخميره، وغادي نحركوا الخليط ديالنا على هذا الشكل من التحت للفوق. غادي ندخلوا الطحين في وسط الخليط بلا ما نضيعوا القوام ديال الكيك اللي حصلنا عليه.
كما كتشوفوا غادي نطلعوا من التحت للفوق على هذا الشكل، وغادي نتاكدوا بان الطحين دخل لينا في وسط الخليط. غادي نضيف الكميه اللي بقات ليا، دائما من التحت للفوق باش كيبقى لينا الخليط داخل فيه الهواء. كندخلوا فيه هكا بهذه الطريقه، فاننا كندخلوا فيه الهواء باش كتجينا الجينواز ديالنا منفوخه وكتجينا رطبه. وان شاء الله غير جربوا هذه الطريقه وغادي تجيكم ناجحه 100%. كما قلت لكم الا بغيتوا تدوبلوا المقادير فغادي تحتاجوا 4 ديال البيضات، 120 غرام ديال سنيده، و120 غرام ديال الطحين، وراس المعلقه ديال الخميره، بطبيعه الحال خميره ديال الحلويات. فانا غادي نستمر هكا على هذا الشكل حتى ما يبقاش يبان ليا الطحين. انا غادي نحبس. بالنسبه لي انا عندي هذا المول، عندي هذا المول هكا صغير. نتوما يمكن لكم تستعملوا المول اللي درتو اللي عندكم. انا هنايا غلفته بالورق ديال الطبخ ودرتو هكا بالالومنيوم باش ما تحركش ليا. هنا غادي نحطو على طاوه ديال غادي ندخل الفران على هذا الشكل، وغادي نهز يدي وغادي نحط الكيك على هذا الشكل. انا اختاريت انني نخلي الكيك ابيض بلا ما نحتاج ندير ليه هكا الكاوكاو اولا شي ملون باش يجيني الفرق ما بين الطبقه والاخرى. انا غادي نسرح هكا الكيك على المول على هذا الشكل، وغادي ندخل الكيك الفران على عافيه تكون مهيله. هو ما كياخذش معنا الوقت بزاف، دغيا كيطيب. من بعد ان شاء الله نرجع لكم. هنا بعد ما خرجت الجينواز من الفران كيف ما كتشوفوا كتجي، تبعوا ان شاء الله غير الطريقه اللي وريتكم كتجي ناجحه 100% كيف ما كتشوفوا. انا ان شاء الله غادي نحيدها من المول وغادي نوريكم الجينواز. بالنسبه للسيرو اللي غادي نسقي به الجينواز، انا خديت هنا معلقه كبيره ديال سنيده، غادي ناخذ شاسي ديال الفاني، وغادي ندير كاس ديال الماء، وغادي نديرهم كاملين فوق العافيه تكون مهيله، وغادي نخلي السيرو على عافيه مهيله حتى كيتقال ليا، ومن بعد ان شاء الله غادي نسقي به الجينواز. كما كتشوفوا ما شاء الله الجينواز كيفاش جات، كتجي رائعه. انا هنا عندي خليت الجينواز حتى بردات. هنا السيرو من بعد ما عقد ليا انا غادي نسقيها السيرو. السيرو يكون سخون والجينواز تكون بارده اولا العكس. انا غادي نسقيها هكا كامله بهذا السيرو باش كتكون معنا رطبه. هذا علاش انا ما بغيش ما كثرتش الحلاوه في الجينواز باش السيرو تيكون حلو، باش تعادل لينا الحلاوه ديال الجينواز وديال السيرو.
تتبعوا ان شاء الله المقادير اللي عطيتكم ديال الجينواز، غادي تجيكم ان شاء الله ناجحه من التجربه الاولى. الا بغيتوا ديروا جوج ديال الطبقات، غادي ديروا 4 ديال البيضات و120 غرام ديال 120 غرام ديال سنيده و120 غرام ديال الدقيق، وراس معلقه ديال الخميره ديال الحلويات. انا هنا غادي نخليها تشرب، ومن بعد ان شاء الله ندوزو للكريمه اللي غادي نديروها في هاد الحلوه. غادي نوجدو الكريمه الانجليزيه اللي سهله في التحضير وكتجي زوينه بزاف. هنا عندي 2 معالق ديال سنيده، عندي هنايا 2 ديال البيضات اللي غادي نحيد الابيض ديال البيض وغادي نستعمل الاصفر ديال البيض، عندي شاسي ديال الفاني، وعندي 4 يطرو ديال الحليب. وبالنسبه للشوكولات انا عندي الشوكولات الاسود، ممكن ديروا النوعيه اللي بغيتو، كيف ما انكم ممكن ديروا حتى الكميه اللي بغيتو. كل ما كان الشوكولات كتر كل ما كتجي زوينه. هنا غادي ناخذ الصفر ديال البيض، غادي نحطو على سنيده، فانا هنا غادي نحتاج غير الصفر. الابيض غادي نحيدو وغادي نحطو هكا على سنيده. هاد الكريمه سهله في التحضير وفي نفس الوقت كتعطينا نتيجه زوينه. هنا خديت كيف ما قلت لكم 2 الاصفر ديال البيض مع 4 يطرو ديال الحليب. غادي نخدم هاد البيض وسنيده مزيان، ممكن انكم تخدموا بالطراب الكهربائي. انا هنا درت شاسي ديال الفاني، غادي نخلط هاد البيض وسنيده والفاني مزيان حتى كيتبدل لنا اللون ديالو. هنا غادي ناخذ الحليب غادي نديرو فوق العافيه غير يدفى ليا شويه، ومن بعد ان شاء الله غادي نديرو على الاصفر ديال البيض وعلى سنيده. انا هنا غادي نستمر هكا في التحريك مزيان حتى تبدل ليا اللون ديال البيض، ومن بعد ان شاء الله نكملوا الطريقه ديال التحضير. انا هنا كما كتشوفوا فالبيض تبدل ليا في اللون. غادي ناخذ الحليب اللي دفيته من قبل، غادي ندير غير كميه قليله على الخليط وغادي نحرك هكا مزيان. من بعد غادي ناخذ الخليط كامل وغادي نضيفه على الحليب وغادي نرجع كل شيء فوق العافيه على بوطه بطبيعه الحال تكون مهيله مع التحريك المستمر حتى كيبدا يعقد لينا شويه الخليط، ومن بعد ان شاء الله نحيدو. هنا كيف ما كتشوفوا معايا انا عندي 3 الوريقات ديال الجيلاتين اللي فزقتهم في شويه ديال الماء اللي غادي نحتاجهم في هذه الكريمه. في هذه المرحله ما نخليوش الخليط ديالنا يغلى، غير يبدا تقل لينا شويه هكا الكريمه. ومن بعد باش غادي نعرفوا الكريمه ديالنا واجده غادي ناخذوا هكا ملعقه خشب اولا ملعقه عاديه، غادي نديروا هكا خط. الا ما تلقاش لينا فالكريمه عندنا وتكون واجده غادي نحيدوها من فوق النار. كما قلت لكم ما نخليوش الخليط ديالنا حتى يغلى باش ما يديرش لينا تكتلات.
هنا عندي انايا 3 الوريقات ديال الجيلاتين اللي فزقتهم في الماء، غادي نحطهم على الخليط وهو سخون. هنا في هذه المرحله انا طافيه النار، طفيت النار. انا غادي نخلط مزيان هاد الجيلاتين، غادي ندوبها في هذا الخليط. هنا من بعد ما تاكدت بان الجيلاتين دابت ليا، غادي ناخذ الكميه ديال الشوكولات. كيف ما قلت لكم ممكن ديروا النوعيه اللي بغيتو، طبيعه الحال درتو النوعيه الجيده فغيعطيكم المذاق زوين. انا هنا استعملت غير العادي. غادي نخلط مزيان، على حطيته في الخليط وهو سخون باش غادي يذوب ليا الشوكولا. هنا ها هو داب ليا. هنا كتكون عندنا الكريمه واجده، فغادي نخليوها غير في المطبخ تبرد لينا شويه، ومن بعد ان شاء الله نكملوا الطريقه. انا هنا خديت 300 غرام ديال الكريمه السائله اللي حيدت منها كاس لاروب اللي غادي نديرو ان شاء الله في الكلاصاج. خليت هنايا الكميه الاخرى اللي غادي ندير فيها معلقه ديال سنيده، وغادي نخدمها مزيان بالطراب الكهربائي حتى كتطلع الكريمه مزيان، باش غادي نخلطها مع الخليط الاول اللي درنا. هذا الخليط خليته بطبيعه الحال حتى دفى، ما نخليوش يكون سخون باش ما يخسرش لينا الكريمه ملي نطلعوها. وان شاء الله نكملوا الطريقه ديال التحضير. هنا الكريمه الانجليزيه من بعد ما خليتها حتى بردات، عندي هنايا لا كريم فريش اللي طلعنا. ممكن ديروا السائله كما انكم ممكن ديروا الغبره وتطلعوها. هنا غير كما شفتوا غادي ندير نصف الكميه ديال الكريم مع نصف الكميه ديال الكريمه الانجليزيه. غادي نخلطها كامل لتحت الفوق بلا ما نضيعوا القوام ديال الكريمه، دائما من التحت الفوق. ودائما هكا كنديروا شويه ديال لا كريم مع شويه ديال الكريمه الانجليزيه. غادي نستمروا هكا حتى نكملوا الخليط ديالنا كامل. هاد الكريمه كتجي زوينه بزاف، كتجي لذيذه. ممكن كذلك انكم ديروها غير هكا في كؤوس كتحليه، كتجي رائعه. غادي نستمر انا هكا في الخلط هكا من تحت الفوق حتى نكمل.
انا غادي نستعمل هنا هاد المكونات كطبقه غادي تكون عندي مقرمشه في الكيك. هنا انا عندي الفويتين اللي ممكن انكم تشريوه جاهز، كيف ما انكم ممكن تصايبوه في الدار. فيديو اخر ان شاء الله نوريكم طريقه التحضير ديالو في الدار. عندي هنا 50 غرام ديال الفويتين، وعندي هنايا كميه ديال الشوكولا، وعندي هنايا اللوز اللي صايبت معاكم، البخاليني ديال اللوز اللي صايبنا. هنا غادي نخلط هكا هاد المكونات، وضروري ما غادي نلبسو الفويتين مزيان بالشوكولا باش ما كيرطبش معانا. ملي كنلبسوه بالشوكولا كيبقى مقرمش. غادي نخلط هاد المكونات مزيان، ومن بعد ان شاء الله غادي تكون جاهزه الطبقه اللي غادي نديرو ان شاء الله في وسط الكيك، اللي كتكون رائعه بهذا المذاق ديال اللوز، البخاليني ديال اللوز اللي وجدنا. من بعد ما سقينا الجينواز ديالنا وخليناها حتى شربات، هنا غادي ندير كطبقه الاولى اللي صايبت معكم طبقه كتجي مقرمشه. غادي نحاول هكا نديرها فوق الكيك كامله. الطبقه الاولى الجينواز سهله اللي صايبنا، والطبقه الثانيه طبقه كتجي مقرمشه حتى هي سهله، والطبقه الثالثه لاموس وشوكولا اللي كتجي لذيذه بزاف كيف ما وريتكم بطريقه سهله. هاد الحلوه كتجي رائعه، ممكن ان اي واحد مبتدئ انه يديرها. اي مناسبه عندكم، عيد ميلاد، اي مناسبه ممكن انكم توجدوها. سهله بزاف، وحسن ما كتشريوها هكا من المحلات بثمن غالي، وفي نفس الوقت ما كتكونش لذيذه. فهاد الحلوه كتجي لذيذه بالشهاده ديال العائله والاصدقاء اللي كيذوقوها عندي. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. انا هنايا من بعد ما قديت هكا الكريمه، فغادي ندير نغطيها بالبلاستيك وغادي ندخلها للمجمد. ممكن انكم اللي غادي نوجدوا الكلاصاج اللي غادي نديرو كطبقه اخيره في الكيك كلاصي ديالنا. هنا انا عندي كاس معامرش ماء عادي من الروبيني، هنا عندي كاس معامرش ديال الكريم فخيش سائله، هنا عندي كاس معامرش ديال سنيده، عندي هنايا نص كاس ديال الكاكاو المر اللي ما كيكونش حلو تيكون مر، هنا عندي معلقه كبيره ديال الجيلاتين. الا بغيتو دير، انا عندي خديت هنا حبيبات، الا بغيتو ديروا الجيلاتين ورقه فممكن ديروا 3 ديال الورقات. فالطريقه ديال التحضير ديالو سهله. هنا غادي ندير الكاس معامرش ديال الماء، وغادي ندير الكاس ديال السميده، الكاسرونه اللي غادي نديوها فوق العافيه. هنا غادي ندير كاس معامرش ديال الكريمه، هنا غادي ناخذ الكاكاو، غادي نخلط هاد المكونات كاملين هكا قبل ما غادي نديهم العافيه. اما بالنسبه للجيلاتين فانا غادي نخوي عليه شويه ديال الماء وغادي نخليه على جنب
انا غادي ندي الكاسرونه فوق العافيه اللي تكون مهيله. غادي نخلي الخليط ديالي حتى يغلى، ومن بعد ان شاء الله ونرجع نكمل معكم. هنا كما شفتوا غادي يبدا الخليط ديالي يغلي. صافي هنا غادي نحيدو من فوق النار. غادي يكون هنا صافي واجد معايا، غادي يغلي غير شويه ومن بعد صافي غادي نحيدو. انا هنا غادي نطفي عليه العافيه. هنا من بعد ما حيدته من العافيه وهو سخون غادي ندير عليه هذوك الوريقات ديال الجيلاتين اولا جيلاتين حبيبات اللي تزكتهم بشويه ديال الماء. غادي نذوب الجيلاتين. هنا من بعد ما ذوبت الجيلاتين في الخليط كما كتشوفوا في هذه المرحله فممكن انكم تطحنوه بالميكسور باش تاكدوا ان ما فيه حتى شي حبيبات. هنا انا غادي نصفيه ضروري من نصفيه باش نتاكدوا بان ما فيه حتى شي حبيبات. هاد الكلاصاج كيجي رائع، كيجي لذيذ بزاف، وكطبقه اخيره الكيك الكلاص ديالنا كيجي زوين فيها. وكيف ما كتشوفوا ساهل في التحضير، كيجي ناجح 100%. ان شاء الله غير تبعوا هاد الخطوات اللي عطيتكم وغادي ينجح معاكم. انا هنا كيف ما كتشوفوا ما فيه حتى شي حبيبات بلا ما نطحنوه بلا حتى شي حاجه. هو كيف ما كتشوفوا هو واجد معنا. انا هنا غادي نخليه حتى يدفى ليا شويه ومن بعد نكملو. هنا من بعد ما خليت الحلوه باتت في المجمد الليله كامله، انا هنا غادي نحيد ليها هاد غادي نحاول هكا نقادها باش ملي ندير الكلاصاج تجيني الطبقه مقاده.
كما كتشوفوا الكلاصاج كيجي رائع ولامع، كيكون ناجح 100%. كما كتشوفوا انا ان شاء الله غادي نكمل التزيين معكم. فالتزيين كيبقى اختياري، ممكن تزينوا باللي بغيتو. انا هنا غادي ناخذ شويه ديال، عندي انا غير بيمو عادي بسكوي، ممكن ديروا كاكاو ايفيلي اولا ممكن ديروا شويه ديال الفيوتين. انا هنا غادي نديرو هكا في الجناب. الفيديو شوية